حتى قيل للفاروق رضي الله عنه: حدثنا من شأن العسرة. قال: خرجنا إلى تبوك في قيد شديد، فنزلنا منزلا أصابنا فيه عطش، حتى ظننا أن رقابنا ستنقطع، حتى إن الرجل لينهر بعيرا فيعصر فرده فيشربه ويجعل ما بقي على كبده، ومع ذلك سمى الله تعالى البصرة بسابعة البصرة. قال الإمام البقاعي رحمه الله: وسماها ساعة تهويلا لأوقات الكروب وتشجيعا على مواقعة المكاره، فإن أمدها يسير وأجرها عظيم خطير. فكانت حالهم باتباعه في هذه الغزوة أكمل من حالهم قبلها. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واحمي حوزة الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أرادنا وأراد بلادنا وأمننا ورجال أمننا بسوء فاشغله بنفسه ورد كيده في نحره، واجعل دائرة تستوي عليه يا قوي يا عزيز يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم وفقه ولي عهده وأعوانه بما فيه صلاح العباد والبلاد. اللهم وجازهم بالخيرات على خدمة الإسلام والمسلمين. اللهم احفظ شبابنا وفتياتنا، اللهم انفع بهم أمتهم وأوطانهم. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينهم في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان واجعلهم من الراشدين. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين بما تحبه وترضاه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا ويسر أمورنا وبلغنا فيما يرضيك آمالنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وأزواجنا وذرياتنا إنك سميع الدعاء. اللهم انصر جنودنا الموالين على حدود بلادنا، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل برحمتك وفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام